راح اجيب الشوربه، رحت اجيب الشوربه والله نسيتها والله. جبت الطبق من غير الشوربه. بصوا انا هنعمل دلوقتي الرقاق، رقاق باللحمه المفرومه. هو مش يعني مش معجبه. نعمل كده اما اركن بس الكيس الرقاق ونجيب بقى مغرفه نعمل بيها. مش مشكله، انا جبت المغرفه بتاعت اللي انا حاطه فيها اللبن. ما هو انا هحط لبن وشوربه، مش هحط شوربه بس ولا لبن بس، اعمل الاثنين مع بعض. بس الهوا جميل، الهوا جميل. سبحانك يا رب. ادي واحده، لا عايزه اعملها من ناحيه تانيه بس انا جبت 2 ليه، زنقت نفسي اهو كده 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 لحد ما تطرى ونعمل بقى كده. شايفين ادي اول طبق، اول طبق عملناه. عملنا بقى كده في الصينيه، عشان الصينيه دي احنا بلينا اول واحده. هندهن بقى سمنه، نقطه صغيره انا مسيحاها اهو. بصوا كده مسيحاها اهو كده. طبعا الصينيه مش مكفياها فانا مش مشكله عادي يعني. هنبل التانيه زي ما بلينا الاولانيه مش بتطرى للدرجه يعني، هي معانا كده بس بنشغلها اهو كده كده. بلففها كده، هي باينه في الكاميرا اكتر. خلاص كده عملناها. نشيل الفرشه ونعمل الراق التاني. وبرده الراق التاني هنعمل ايه؟ هندهنه برضو علشان خاطر تورق مع بعض يعني. تورق كده، عايزينها تورق ماشي. نجيب 2، انا بعمل 4 تحت وبعمل 3 فوق، ولا نعمل 3 فوق عشان ما تبقاش تخينه ماشي. كل واحد ومزاجه اهو. بس عشان تورق لازم تعملي كده، لازم تدهنيها سمنه وتبليها شوربه كويس كده كده ماشي. خلصنا الطبقه الاولانيه كده. هنحط بقى كده. خلصنا الطبقه الاولانيه. مش شرط، عادي حتى لو اتكسرت هي مفيش مشكله عادي. انا اوريدي هي هتبقى مش هتبقى عامله ماشي كده قطعه. بس انا بحط لها من فوق السمنه كده بقى. نحط اللحمه المفرومه، بنحط اللحمه المفرومه بنفرشها بقى فيها. نحط اللحمه المفرومه ونفرش. ماشي. وناخد تاني هنفرشها فيها كلها بقى الصينيه. اللحمه المفرومه دي يعني انت ومزاجك. في ناس بتحط عليها جزر، بصراحه انا بحب احط عليها جزر بس ولادي مش بيحبوا الجزر فانا بطلت احط جزر. الجزر بيديها طعم حلو قوي يعني، طعم مسكر كده في اللحم، بيخلي اللحمه مسكره بصراحه، بيسكر اللحمه ويخليها جميله ماشي. نعمل كده. ناخد لحمه تاني اخر مره. هي كده فرشت بس فاضل حته زنطوطه ماشي. فرشناها كده خلاص. اهي فلفل اخضر هنفرش تاني كده. هنبتدي نعمل الطبقه الثانيه برضو 3 فوق و3 تحت. انا مره عملت ال4 فوق و4 تحت كانت تقيله قوي
تقيله بجد يعني. فانا بطلت اعمل الحركه دي يعني. كنت ساعات ممكن بقيت احط 3 فوق 4 تحت كده يعني، مش شرط. بس انا بليتها، بس هي برضو ناشفه مش مشكله. بغطي بيها، بالعكس انا كده بغطي. اصل انا عملت الصينيه الاصغر شويه، مش فارقه بقى صغيره كبيره. ماشي. بنحط بقى كده. نيجي بعد، انا مخليها بقى لبن من اللي احنا شربناه انا وولادي، كوبايه واحده. احنا شربنا اللبن كله، بس فاضل كوبايه. انا مش بحتاج غير هي كوبايه، وازود شوربه. ماشي. برضه هكسرها. هي عايزه تتكسر، نعمل ده ايه؟ ماشي اهو. ماشي كده. اهو. اخر طبقه بختار احلى ورقه، احلى رقاقه بقى. الورقه تكون حمرا كده من فوق. بصوا حمرا كده جميله كده من فوق. ليه بقى؟ بتدي شكل حلو مع التحمير الحاجه. انا هحاول ابل دي قوي، عشان لما ابلها قوي بتبقى شكلها حلو من فوق، مش تبقى مكسره كده. بصوا انا ببلها قوي. الشوربه تقريبا بردت شويه. شوربه لحمه، شوربه فراخ، الشوربه اللي تعجبك، اللي انتوا بتحبوا طعمها. انا بحب شوربه اللحمه بصراحه. شوربه اللحمه مع الرقاق بالذات بتدي طعم احلى من الفراخ. انا بفضل اللحمه. بصوا انا عماله ببلي في دي قوي ازاي. انا اقرب الكاميرا شويه. ليه بقى؟ عايزاها تبقى يعني لو اتكسر منها طرف خلاص، ما اتكسرش مفيش مشكله، مفيش معضله. اتكسر برضو يعني، بس انا بحاول ان انا بقدر الامكان اخليها سليمه عشان اطريها.